لو احنا بصينا على السوبر اوكسيد ديسميتيز، تمام. ده الكت بتاعتها. الكت هنا عامله لك ده طبعا الطريقه بتاعتها اللي انت هتمشي عليها. فاحنا المفروض ان احنا بنجيب في الاخر بعد ما نقيس عن 5 دقايق، تمام. المفروض ان احنا هنحسب اللي هي الدلتا ابزوربانس للكنترول ولكل السامبلز، تمام. لو انا عايزه بقى احسب السوبر اوكسايد ديسميتيز اكتيفيتي، المفروض ان انت بتشوف الخطوات بتقول ان انت بتحط الوركينج ريجنت مع السامبل مع البفر، تمام. ده بالنسبه للكيت، لكن احنا لما بنعملها مانوال بيبقى عندنا البيروفوسفات وعندنا الفنازين ميزوسلفيت وعندنا الان بي تي والناد اتش، تمام. المهم ان انا بعد ما بحط الفنازين ميزوسلفيت في الاخر، ايه اللي بيحصل؟ بنبدا نقيس الابزوربانس من عند الزيرو تايم بعد كده، وبعد دقيقه 2 3 4 5، تمام. فانا بيبقى عندي الابزوربانس في جدول كده هنشوفها. بيبقى عندي قراءه بعد 5 دقائق وقراءه عند الزيرو مينتس. فانا المفروض قبل ما ابدا الحسابات بتاعتي لازم احسب حاجه اسمها الدلتا ابزوربانس للكنترول والدلتا ابزوربانس لمين؟ للسامبل. اللي هي عباره عن ايه؟ ان انا بطرح اخر قراءه مع اول قراءه على 5. 5 دي اللي هي مين؟ اللي هي الفايف مينتس اللي انت عملت عليه. طب انت وقفت بعد 3 دقائق بتقسم على 3 دقائق، وقفت بعد دقيقتين بتقسم على الدقيقتين، تمام. دي بالنسبه بنسميها مين؟ الدلتا ابزوربانس. بعد كده بنحسب حاجه اسمها البيرسنت اوف انهبيشن. ايه هي البيرسنت اوف انهبيشن؟ ان انا اشوف الدلتا ابزوربانس بتاعه الكنترول ناقص الدلتا ابزوربانس للسامبل على الدلتا ابزوربانس لمين؟ للكنترول في المية. طيب البيرسنت اوف انهبيشن دي ممكن تقول ان مثلا الانزيم بتاعي قادر يعمل انهبيشن وليكن 30%، تمام. ولكن اصلا انت معاك بروتين كونسنتريشن قليل جدا اصلا في السامبل. هل ال 30% بتقول ان الانزيم inactive، ولا الانزيم اصلا الاماونت والكونسنتريشن بتاعته قليل؟ فعشان كده لما نيجي بقى نتكلم بنحسب مين؟ السوبر اوكسايد ديسميوتيز اكتيفيتي. عباره عن ايه؟ لو انا هقول اليونت بير ام ال في الملي في الرياكشن، انت اصلا كنت واخده بس 50 مايكروتر في السامبل، تمام. فبتعمل عامل ايه؟ البيرسنت اوف انهبيشن اللي انت حسبتيها من فوق في 3.75. طب لو انا عايزه اعملها بقى ان كورليشن لوزن التيشو، لو انت عامل مثلا ايه، الفار الاولاني التيشو بتاعته مثلا كان وزنها 20 مللي جرام، الفار اللي بعده كان 30 مللي جرام، الفار الثاني 50 مللي جرام، فالبروتين اللي هيطلع من 50 مللي جرام اعلى من البروتين اللي هيطلع من ال 20 مللي جرام تيشو. فعشان كده بقوم عامل ايه؟ البيرسنت اوف انهبيشن في 3.75 في 1 على الجرام تيشو، عشان تطلعي اليونت اللي هي مين؟ اليونت بير جرام بير تيشو. طب احنا في حالتنا بلازما الوقت هيبقى نظامنا ايه؟ ده انا مش وزن تيشو، ده انا معايا بلازما، تمام. فلازم اعرف تركيز البروتين في البلازما او السيرم. فلما بعملها بقوم عامله ايه؟ بدل ما احط هنا جرام تيشو يوزد، لا انا هعمل اللي هو تركيز البروتين هنا، تمام. ده اللي احنا هنعمله، ماشي. فانا هروح اطبق الكلام ده بقى على الاكسل شيت الخاصه بيا والحسابات بتاعتي وندي. طيب قبل بقى ما اروح اكمل على الاس او دي اكتيفيتي الحسابات بتاعتها، انا المفروض ان انا قست تركيز البروتين عندي هنا، ماشي. المفروض ان انا قست الابزوربانس نتيجه للرياكشن بتاع اللي هو البي سي اي اساي كيت، تمام. اداني ابزوربانس، تمام. الابزوربانس دي لكل سامبل اللي هو السيرم بتاعك مع الابزوربانس او بنسميها البلانك، اللي المفروض لو احنا شغالين سبيكترو على جهاز سبيكترو عادي بنصفر الجهاز الاول وبعد كده ايه يطلع لنا القراءه. طيب في حاله الاطباق اللي هي على 96 ويل بليت، فانت بتقرا البلانك وبتقرا السامبل، وبعد كده بتعمل اول خطوه خالص عندك ان انت بتيجي تعمل معادله اللي هي تطرح الابزوربانس للسامبل ناقص الابزوربانس لمين؟ للبلانك، تمام. فانا هاجي اعمل الايكويشن دي ازاي؟ هقوم جايه بس ان هو موقفه في الخليه قدام كل سامبل واعمل بس علامه يساوي. من علامه يساوي بقى انت عايز تعمل ايه بقى؟ ايه الايكويشن اللي انت عايز تعملها؟ عايزه اقول لك لو سمحت اطرح لي السامبل او الابزوربانس بتاعت السامبل ناقص الابزوربانس الخاصه بمين؟ بالبلانك، تمام. بس البلانك دي كل سامبل من عندي لازم تطرح منها، فتعتبر فيكسد سيل يعني ثابته
عشان اثبتها في المعادله اضغط بس بعد ما انا ضغطت اهو عليها، اضغط بس على F4 اللي هي F4 الموجوده في الكيبورد عندك. تمام، واضغط انتر. تمام، هاجي بقى اقف على اول خليه كده، انا عايزه اطبق كل الاناليسيس دي على مين؟ على كل دول كلهم. باجي شايفين المربع لما انا واقفه عندها، في عندي هنا هو الشكل ده، وعندي في الجنب كده في الكورنر حته سكور صغنطوطه، هقف جنبها كده هتلاقيها بقت سودة. اجي اقوم سحبه كده اهو، ضاغطه وسحبه ونازله لتحت كل العينات بتاعتي، اذا كانت مثلا بيشنس او مثلا كنترول. تمام، التركيزات دي بقى دي تعتبر ابزوربانس السامبل ناقص ابزوربانس البلانك. انا لسه لحد الان ما وصلتش للتركيز. التركيز بيكون عباره عن ايه؟ المفروض ان انا اصلا بيكون عندي ايه؟ عندي اكس وواي، وبنرسم اللي هو الكيرف بتاعنا، وبعد كده بننزل الانترسبت اللي هو انت عاملها مانيوال على ورقه الايه؟ الرسم البياني. ولكن احنا اوريدي عاملين الستاندرد كيرف لعينات البروتين اللي هو الستاندرد، ماشي، وعارفين الابزوربنس وعارفين تركيز كل الابزوربنس بتاعت كل تركيز. بيطلع عندنا هنا كده معادله او رقم بيقول ان انا عندي هنا ال الواي اللي هي الابزوربنس بتساوي الرقم ده اهو في الاكس. فانا علشان اوصل للاكس يبقى انا هاخد كل سامبل من ده هقسمه على دي. تمام، طيب هعملها ازاي؟ هقوم برضو عامله علامه يساوي، هاجي الابزوربنس اللي هي بعد الطرح من البلانك على، ماشي، الخليه دي، بس عشان اخليها فيكسد يبقى انا هعمل ايه؟ هضغط على ايه؟ على F4 واجي اقوم سحبه مين؟ لكل العينات لتحت. كده يبقى انا معايا تركيز البروتين. تركيز البروتين عباره عن مايكروجرام بير ml. ماشي، طيب انا عندي هنا شايفين العلامه الديجيت والكلام ده كله، فانا مش محتاج كل الديجيتس دي، يعني اللي هو العلامه العشريه اللي بعد الرقم العشري ده. تمام، فانا يا دوبك بس هختار كل السامبلز بتاعتي دي واطلع فوق اقول له لو سمحت قلل لي الايه، انا مش محتاجه كل الارقام العشريه دي. تمام، يبقى انا عندي هنا كل تركيز سامبل، انا عندي السامبل الاولانيه 4718 مايكرو جرام برميل، 4730 في عينات 3000، في عينات 3700، في عينات 3800، في عينات 4800، 4900، ففي فاريابيليتي في عينات 4100. تمام، طيب انا بقى دلوقتي لما يطلع لي بيرسنت اوف انهبيشن مثلا من ال 4000 دي، هل هي هتبقى ايكوال لبيرسنت اوف انهبيشن لو انا التركيز عندي 3000؟ مش هتبقى ايكوال. فعشان كده بنعمل الحسابات بتاعتنا ان انا اعمل اس او دي اكتيفيتي ان كورليشن لمين؟ لتركيز البروتين اللي موجود. طيب يبقى انا المفروض بقى اروح افتح مين دلوقتي؟ ملف الايه؟ الاس او دي اللي هو فيه القراءات بتاعتي. المفروض ان احنا قلنا ايه؟ قلنا ايه دلوقتي؟ انا خلاص قرات، انا عندي مثلا وليكن ده الجدول اللي انا عاملاه، ان انا عامله هنا ده اول دقيقه، تاني دقيقه، تالت دقيقه، رابع دقيقه، خامس دقيقه. ولكن اعتقد اللي انت عاملاه هنا دي اللي هي اول حاجه اللي هي الزيرو مينتس، صح؟ 1 2 3 4 5 دقائق. المفروض ان انا هاجي في الخليه تحت هنا هو تحت الكولم، واقوم عامله ايه؟ بيساوي، واقول له اطرح اخر واحده ناقص اول واحده. تمام، دي اللي هي مين؟ الاي ابزوربنس اللي هي الفاينل ناقص اول واحده خالص. تمام، المفروض ان انا برضو هاجي اهو شايفه العلامه البلس دي، واقوم سحبه لما للاخر. في عينات عندي هتطلع بالناقص، في عينات هتطلع بالزائد، وهكذا. طيب انا بقى دلوقتي المفروض اعمل ايه؟ اللي هي بنسميها الابزوربنس اللي هي الفاينل ناقص الابزوربنس الانيشيال اللي هي ات زيرو تايم. طيب انت علشان تحسب محتاج حاجه اسمها دلتا اي. الدلتا اي احنا اتفقنا عباره عن ايه؟ يساوي الرقم اللي انت عملته على الخمس دقايق اللي انت عملته، صح ولا لا؟ واقوم ايه؟ سحبه كده ورايحه لما للاخر. تمام،
طيب فين عينة الكنترول اللي هي البلانك اللي مفيش فيها سيرم خالص، اللي مفيش فيها مين؟ ما فيهاش سيرم خالص. فين العينة دي؟ لازم تكون عارفها. تمام؟ لازم تكون قايسها، يعني مثلا قبل العينة رقم 4 دي لازم يكون عندك هنا عينة كام؟ اللي هي مثلا البلانك. تمام؟ طب عينة البلانك دي لازم نروح نجيب الداتا بتاعتها. تمام يا شباب؟ نقول مثلا ان دي خلاص مين؟ البلانك بتاعتي. فالمفروض ان انا احسب بقى هنا البيرسنت اوف انهبيشن. تمام؟ البيرسنت اوف انهبيشن احنا اتفقنا ان الايكويشن بتقول ايه؟ بتقول الدلتا اي بتاعت البلانك او الكنترول ناقص الدلتا اي بتاعت السامبل على الدلتا اي بتاعت البلانك في المية. طب هنعمل المعادله دي ازاي؟ هقعد اعملها مانيوال؟ لا مش مانيوال خالص. هتيجي هنا اهو، هتقوم عامل علامه تساوي. خلاص، تفتح قوس، عندك الدلتا اي اللي هي الخاصه بالبلانك، واعمل اف 4 يبقى دي ثابته معاك اهي. دي هتطرح من كل ناقص الدلتا بتاعت مين؟ السامبل. اقفل القوس، اقسم. هتقسم على مين؟ هقسم على الدلتا ايه بتاعت مين؟ البلانك. يعني انا عايزه اثبتها يبقى اف 4. اعمل كمان قوس واضرب في 100، يبقى انت كده ناقص لك كمان قوس خارجي. لو انت لاحظت المعادلات دي كده هيبقى عندك ناقص لك قوس خارجي كمان على اقصى الشمال عشان ينفذ لك ان انت الدلتا ايه بتاعه البلانك ناقص الدلتا ايه بتاعه السامبل لكل سامبل على الدلتا ايه بتاعه البلانك. بعد كده اقفل القوس عندك خالص واضرب في 100 عشان يديك البيرسنت اوف انهبيشن. يبقى انا اول سامبل، خلاص دي المفروض تبقى هنا تحت كل سامبل. اول سامبل بيرسنت اوف انهبيشن كام؟ 78 وهنقول 6 من 10 لو احنا عملنا الايه التقريب. طب انا عايزه انفذ الكلام ده كله اهو، نفذ الكلام ده في الاخر خالص اهو وثبتهم عليهم كلهم. ماشي يا شباب؟ طيب انا برضو ما اعرفش تركيز البروتينات بتاعه السامبلز دي ايه. لازم ادخل هنا اهو تركيز البروتين كونسنتريشن. البروتين كونسنتريشن عندنا للعينات 4 و5 و6 و7 8 و9 و10. نروح على ملف البي سي اي. احنا قلنا 4 و5 و6 و7 و8 و9 و10 و14. هاخد كنترول سي واروح على ملف في الاس او دي. هاجي هنا اهو اقوم قايله له اقف في اي مكان في الاكسل، رايت كليك واعمل جاست النمبرز. انا عايزه نمبرز بس، لان لو انا عملت كنترول في هيطبق الايكويشن اللي انا عاملاها في الاكسل اللي هناك، فمش هيلاقي داتا، فهتلاقي الارقام اتغيرت معاك. اجرب لكم. لو انا جيت هنا مثلا وعملت كنترول في، شوف الداتا طلعت معاك ايه؟ زيرو. ماشي، لانه بيطبق المعادله. فانا علشان ما اعملش حاجه زي كده بقوم عامله بس رايت كليك واقول له بس اعمل لي ايه؟ اعمل لي الانسرت اللي هو لاست لمين؟ جاست نمبرز. تمام. طب النمبرز عندي هنا كده بالطول، يعني انتوا شايفينها نازله كده رأسيه، فانا عايزه احطها كلها كده عشان تبقى كلها تحت بعضها. فاقوم عامله ايه؟ واخده كوبي كده، كنترول سي، واجي اقف هنا اهو. لو عملت كنترول في هتتعامل زي ما هي في نفس الاتجاه. انا عايزه اعكس الاتجاه كده، عشان اعكسه بطلع فوق عند كلمه بيست وبيست سبيشال، واقوم قايله له ايه؟ ترانسبوز لو سمحت. مفهوم يا شباب؟ فتحولت من شكل رأسي لمين؟ لأفق. طب أنا بقى دلوقتي عايز أحسب ال SOD activity. أحسبها إزاي؟ الإيكويشن كانت بتقول إيه هناك بقى في هنا؟ إن أنت هتضرب في فاكتور، خلاص، وبعد كده تضرب في 1 على المين؟ على تركيز البروتين. هجيب الفاكتور ده اللي هو كام؟ 3 بوينت، هكتب هنا في أي مكان هنا، ممكن أحطها هنا أهو 3.75. المفروض تعمل ايه؟
بيساوي افتح قوس البرسنت اوف انهبيشن في الفاكتور ده ثابت ولا متغير؟ ثابت، يبقى اف 4. تمام. في 1 اقفل القوس على مين بقى؟ على تركيز البروتين اللي لكل عيان. تمام. يبقى انا هاجي هنا اهو، اقوم واخده دي كده وماشيه للاخر واعمل تقريب شويه. خلاص. ودي بنسميها الاس او دي اكتيفيتي. اليونت بتاعتها يونت بير مايكروجرام بروتين. تمام. يبقى انا كده ايه؟ حسبت الاس او دي اكتيفيتي.